You know, my father is the chief of the village. They have got like 7 wives. 7 wives is the maximum number. Yeah, 7 wives is maximum number. Is that real that Maasai drink the blood of cows? Yeah, we drink. الآن سيضربون البقرة وسوف يشربون من دمائها. قالوا أنها غير مؤذية بالنسبة للبقرة. أوه دماء البقرة التي ترونها سيشربه الآن. Are you gonna drink it? Yeah. How it tastes like? Sweet. Have you ever killed a lion? Sure. How many wives do you have? I don't have wives now. Are you ready to get married? We have more ladies here. أذن مقطوعة من هنا من الجهة الأخرى بينما الأذن الأخرى طويلة. الليون. الليون. Yeah. It's because of lion. Yeah, الليون. Okay. Yeah. The lion cut your. Yes, الليون. Yeah. Got. Okay. Yeah. This is my own house. This is the kitchen. This is the kitchen. Yeah, this is the children. Okay. And this is the guest room. My father 6 wives. So if you have 6 wives, 6 house. 2 wives, 2 house. يا جماعة اللبوة هنا. اللبوة هنا بجانبي انظروا. خطوتين فقط. خطوتين فقط. خطوتين فقط وأكون عندها. هذا الشيء خطير يا جماعة. الأسد الآن أمامنا واصطاد زيبرا ويأكل من لحمها. ليس للقلوب الضعيفة. جلسات التأمل. أفضل جلسات التأمل. أهلا بكم في قبيلة الماساي. أحب أن أعيش الحياة لأقصى حدودها. هذه طبيعتي. في داخلي قلبا يعشق المغامرات القاسية. التقيت مع قبائل الماساي وقدمت لهم تعاليمي الروحية. You calm your mind first and then you observe your thoughts and after that you keep breathing, inhale and exhale. It calms the mind and it makes a person go to mystical dimensions where you can go beyond the mind and the body. And you as a Maasai are very ready for this kind of practices. دخلت لأخطر الغابات في العالم. تعرضت لهجوما من الخنازير البرية في أفريقيا. أقدامي ربما أعفز. be careful. صرخ في وجهي أسد أفريقي جائع. هاجمني صقر جارح. دخلت لقفص زرافة برية. ولا أزال أبحث عن شيء آخر، شيئا أكثر رعبا مما سبق. لهذا قررت الذهاب إلى أخطر أدغال في العالم، الأدغال التي يزورها فريق ناشونال جيوغرافيك، وهي أدغال ماساي مارا المتوحشة، حيث البقاء للأصلح والأقوى. When we arrive there, time for lunch. Then we have a break. Between 4 and 5 we go to the park. Okay. We go do then drive till 6:30. Okay. رحلتي طويلة من نيروبي إلى ماساي مارا. أخذت مني الرحلة حوالي 7 ساعات. من هذه الدبابة الضخمة مررنا حوالي الآن 3 ساعات في الطريق من نيروبي إلى ماساي مارا. متبقي فقط 3 ساعات أخرى وسنصل إلى هناك ونكمل الرحلة.
let's do it. لقد وصلنا الآن. هذه هي الخيمة التي سأسكن فيها في منتصف ماساي مارا. بجانبنا الأسود والتماسيح، وقالوا لنا قرد يتسلق الشجرة الآن في الأعلى. قالوا لنا أنه لا يجب الخروج في الليل أبدا، ممنوع منعا باتا. دعوني أدخل بكم بداخل هذه الخيمة التي في منتصف هذه الغابة ونرى ماذا فيها. لقد وصلنا يا جماعة، لقد وصلنا. نحن تماما في ماساي مارا، في أرض الرعب. فيلة، أسود، فهود، تماسيح، أفاعي، وحذرونا ونبهوا أكثر من مرة لا مغادرة في الليل أبدا، ستكون مغامرة أغرب من الخيال. اوكي شباب، انا الان بداخل الخيمة، سأخرج الى النوم. طبعا الخيمة ليست مغلقة 100%، يعني هنالك ثقوبات صغيرة ممكن ان تدخل افعى، تدخل عقرب، I don't know. ولكن المهم الساعة الان 10، يجب ان انام، لانه قالوا هنالك اصوات حيوانات تخرج في الليل. يجب ان انام الان، اوكي، وأن أستعد للاستيقاظ مع 6 صباحا. تخيلوا معي في وسط الغابة ثقوب مفتوحة، أوكي، بجانبك أسود، فيلة، أفاعي سامة، حيوانات أغرب مما تتصوروا. أنا في منتصفها في خيمة مصنوعة من عبارة عن خيط. لننسى كل هذا وننام، لم يتبقى إلا بضع سويعات وننسى الموضوع. let's sleep. انسوا الأسود. اسمع صوت حيوان غريب. العجب والعجاب، العجب والعجاب المقدس. الذي يعرف شباب صوت هذا الحيوان رجاء يخبرني في التعليقات، لأن الظلام ولا أستطيع أن أفتح وأخرج، ممنوع. فالذي يعرف اسمه يخبرني رجاء في التعليقات. Sorry? Their driver. The driver calling me? Yeah. They are Okay, they are going now to safari trip, right? Yeah, they are waiting for you. All right, all right. Okay, سنذهب الآن في رحلة سفاري. هذا هو اليوم الأول، لا أدري بالضبط ماذا سنرى، سنذهب ونكتشف. الفيل الأزرق هو حيوان من الثدييات الضخمة. شكلهم رائع جدا، حوالي 1 2 3 4 5 6 7 رائعين جدا. هم يمرون الآن بجانبي. مدة الحمل لدى الفيلة هي 645 يوما.
تعد الفيلة أكبر الحيوانات الأرضية الحية، فذكور الفيلة الأفريقية يمكن أن يصل ارتفاعها إلى 4 أمتار أي 13 قدما، وتزن 7000 كيلوغرام أي 15,000 رطل. الفيل الأفريقي أكبر حجما من الفيل الهندي، ويتميز بشكل أذنيه الأكبر حجما التي تشبه قارة أفريقيا. كما يمكن تمييزه من ظهره المائل. الفيلة الأفريقية أكثر شراسة من الفيلة الهندية، ولذلك لم يسهل تدريبهم أبدا. هذا النهر معروف للغاية، كبير جدا، يسمى مارا ريفر، وسأحكي لكم باقي التفاصيل عن هذا النهر فور وصولنا هناك لنكمل طريقنا. اوكي، نحن الآن في طريقنا الشباب، لا نزال نكتشف في هذه الغابة ما تخبئه لنا من أسرار. نحاول أن نعثر على البيج فايفز، وهم أكبر كائنات أفريقيا المتواجدين هنا، من ضمنهم الفيلة والزرافات. سنحاول أن نعثر على أهم المغامرات في هذه التجربة، ونحن الآن في طريقنا الآن إلى النهر الكبير الذي قلت لكم عنه. نتمنى أن نمسك أفضل اللقطات وأروعها. ستكون أجواء ناشونال جيوغرافيك. التي خلفي الآن زرافة، خلف الزرافة الآن في هذا المكان كما يمكنكم أن تروا. شكلها رائع جدا وضخم، ضخمة للغاية. هي فقط في خلفي الآن، انظروا كيف تتمشى. واو، كبيرة جدا لدرجة لا يمكنكم أن تتصوروها. الزرافة هي أحد أنواع الثدييات الأفريقية، وهي أطول الحيوانات البرية بلا منازع، وأضخم المجترات على الإطلاق. آثرت الزرافات الحضارات البشرية المختلفة قديما وحديثا بسبب مظهرها الغريب والفريد بين جميع الحيوانات. Can we stand a little bit? Just wait here. هذا فيل ضخم وجدناه أيضا في طريقنا، ضخم للغاية. هذا أكبرهم باي ذا واي. 1 2 3 4 5 6 فيلة، 5 كبار وواحد صغير. شكلهم رائع جدا. هؤلاء البافلو الذي نراهم الآن في هذه اللحظة. طبعا البافلو باي ذا واي يمكن له أن يقضي على أسد. تخيلوا يا إخوان، الصوت أسمعه طرق طرق. طبعا كما يمكنكم أن تروا يأكل في قطعة لحم. الضباع كائنات شرسة للغاية. هل تعلمون إن كان هنالك 6 أو 7 ضباع أحاطوا بأسد، فإن هذا الأسد فورا يفر من مكانه لأنه لن يقدر على قبيلة من الضباع. كما يمكنكم أن تروا هنالك النسور يقفون ينتظرون متى تنتهي الضباع من أكلها فيأتوا ويأكلوا من خلفهم. حياة الغابة، البقاء للأقوى. أجواء ناشونال جيوغرافيك. No, it's something else. بدأت أجواء ناشونال جيوغرافيك في أخطر جلسات التأمل في ماساي مارا. الآن أشهد مطاردة في ماساي مارا. ابن عوى الشرس يحاول الفتك بابن تلك الغزالة ذات القرون المتعرجة. تحاول الأم الدفاع عن صغيرها الأعزل. ابن عوى أمسك الصبي الهارب بفك أسنانه الحادة، ولكن الأم الغزالة له بالمرصاد بقرونها المذببة. نجا الصغير من فك ابن عوى، وأثبتت الأم الغزالة قوتها في هذه الظروف القاسية. تحاول الأم الدفاع عن صغيرها الأعزل.
عم السلام المؤقت من جديد في ماساي مارا، غابة المعارك الضارية والبقاء للأصلح والأقوى. الأسد الآن أمامنا واصطاد زيبرا ويأكل من لحمها، ليس للقلوب الضعيفة. زيبرا ساقط بهذا الشكل، والأسد يعني يأكل من لحمه ويخضه يمين ويسار. نحن الآن في سفاري والأسد هنا يأكل الحمار الوحشي. أوكي، طبعا منظر قد لا يعجبنا، ولكن هذه هي ميكانيكية الحياة. يمكنكم أن تروا يا شباب، ها هو الأسد يأكل قطعه إربا. أستطيع أن أرى شكل ضلوعه من هناك. أوكي، هذا الأمر خطير جدا، لا يجب أن تقترب. بيني وبينه فقط حوالي 3 إلى 4 خطوات، يعني إن نزلت سينهيني. يا جماعة اللبوة هنا بجانبي، ينظروا خطوتين فقط مستلقية، خطوتين فقط وأكون عندها. هذا الشيء خطير يا جماعة. نحن الآن يا شباب نزلنا بداخل غابة ماساي مارا، الأخطر في العالم، على أقدامنا. هذا المكان الذي يأتي إليه الأسود هنا، وتوقفنا فقط 5 دقائق. من يود أن يدخل إلى التويلت أو من أراد أن يدخل سيجارة أو كذا، وقفنا في المنتصف، ويجب أن نكون حذرين فعلا، لأن الأسود يمكن أن تظهر في أي لحظة. انظروا هنا it's empty، هنالك كما لازم كنتم تروا أو لا هنالك زيبرا. وهذه السيارة طبعا توقفنا هنا، هذه الشجرة لمن كان يود أن يقضي حاجته. أوكي، وهذه كلها ماساي مارا كما يمكنكم أن تروا. نحن الآن في المنتصف، تبقى لنا تقريبا على الريفر الذي سنذهب إليه، وهو المارا ريفر أو نهر الريفر، ليس مسافة بعيدة. سنكمل الآن رحلتنا ولنرى هذه المغامرة. انظروا سيارة سفاري تأتي كذلك من هنا في هذا الاتجاه. نحن الآن على أقدامنا في مكان تمشي فيه الأسود. هذا المكان مشى فيه أسد قبل بضع دقائق. وقفنا الآن وأخذنا احتياطاتنا فقط. يجب أن تنتبه أفاعي، أسود and so on. So that's a great experience. أعتقد الآن أننا يجب أن نذهب، الفسحة انتهت. أوكي. الذي ترونه الآن هو جمجمة فيل. لا أدري إن كان تم التهامه أو شيء من هذا القبيل. وهذه هي بعض من بقايا عظامه في هذه الغابة. طبعا هذا جلده هناك، وهذه جمجمته. أهلا بكم في ماساي مارا. هذه جمجمة أخرى كما يمكنكم أن تروا، أكلها الأسد الآن قبل قليل، الظاهر أنها جديدة. نحن الآن أعزائي وصلنا إلى مكان ستوبينج بوينت، نقطة نتوقف فيها لكي نرتاح، وهي منطقة في الأعلى، وهي محمية نوعا ما من الأسود. الأسود أراهم بعيدين هناك، يعني لا يقتربوا من هنا، بحكم أن هنالك كما تروا الكثير من السيارات هنا. كلنا وقفنا في هذه النقطة. طبعا هذه منطقة هيلز عالية جدا. أوكي، الريفر الذي سنصل إليه، الذي أخذنا طوال هذه المسافة الآن حوالي 3 ساعات أو يزيد، الريفر الذي سنصل إليه متواجد تماما في ذلك المكان. النهر هناك هو يتواجد في المنتصف بين تنزانيا وبين كينيا. حوالي تقريبا 65% منه لكينيا، والباقي المتبقي لتنزانيا. سنقف إلى هناك عندما نصل، وسأصور لكم أروع المشاهد، لأن هنالك التماسيح وهنالك عدة حيوانات تتواجد هناك. ستكون تجربة رائعة جدا. لنأخذ بريك هنا بعض الشيء ونكمل باقي رحلتنا. الجو ودرجة الحرارة عالية، والمغامرة روعة جدا كما ترون. حتى جودة التصوير والمونتاج والكواليتي أجواء ناشيونال جيوغرافيك. يجب أن تكون ناشيونال جيوغرافيك هنا في التصوير وفي الأجواء. ويلبست. أوكي، هذه جمجمة ويلبست متواجدة هنا بقرونها وبشكلها وبجمجمتها كموضوعة على الأحطاب. هنا متواجدة في
قمة هذه الهيل. اوكي، لم يتبقى الكثير على مارا ريفر لكي نصل اليه. alright. اوكي، لناخذ راحة الان ونكمل رحلتنا. لا ادري بالضبط ما سبب هذا التجمع، لكن لندخل ونرى ماذا هناك. الان هذا اليوبرد يأكل شيئا ما كما يمكنكم أن تروا. هنالك يأكل شيئا ما. كان اليوبرد يأكل أكل هناك تحت الشجرة. هذا ما قمنا بالتقاطه، لأنه لا يجب أن تقترب من الحيوان وهو يأكل ولا تحاول أن تصدر صوتا عاليا جدا، لأنه يمكن له أن يهجم. أوكي، نكمل رحلتنا الآن إلى مارا ريفر، إلى نهر مارا. أخيرا وصلنا إلى مارا ريفر. كما يمكنكم أن تروا في الأسفل لدينا حيوان الهيبو. هذا الحيوان يا إخوان يقتل حوالي عشرات ومئات الآلاف من البشر سنويا. يعد فرس النهر خطيرا ويعتبر من أشرس الكائنات اتجاه البشر، فقد قتل الكثير من البشر بسبب عدوانيته. 2000 كيلوغرام، يعني يمكنكم أن تتخيلوا هذا الوزن، وهو قاتل للغاية. أتينا إلى هنا من أجله لكي نراه. هنالك العديد منهم، هنالك من هو في النهر هناك، وهنالك من يبحر هناك. طبعا هنالك تماسيح في هذا النهر، تركوا مسافة بينهم وبين بعضهم البعض من باب الاحترام لكل شخص مكانه، ولكن سنتفحص إذن التماسيح ونلقي نظرة عليهم. ولكن هذا الكائن الذي يظهر لطيف هو فعلا قاتل. The flesh is very important for their body and for also human body, but don't eat it. Can you use it? Yeah. Some use it, the Maasai, to purify blood, any blood pressure problems they can cure. Cool. Yeah. Welcome to Masai Mara. بعد أن أنهينا وجبة غداءنا، في الخلف هنا تتواجد تنزانيا، حوالي 15 كيلومتر من المكان الذي نحن فيه. سنحاول الدخول إلى تنزانيا ونرى نحن وحظنا. Let's go. شباب، هذه الحدود بين كينيا وتنزانيا. كما يمكنكم أن تروا هنا international boundaries to enter into تنزانيا. أنا هنا الآن في كينيا، وهنا أنا في تنزانيا. هنا في كينيا مرة أخرى، هنا أنا في تنزانيا. هذه حجرة كينية. الفاصل الذي بين هذين المكانين، أنا الآن هنا بين تنزانيا وبين كينيا. اوكي، كما يمكنكم ان ترى هنالك جمجمة خاصة ببافلو في هذا المكان. يمكنكم get closer to it. هذه جمجمة خاصة بالبافلو تقريبا، ووضعوها هنا كعلامة بين هذين المكانين. أهلا بكم أعزائي الكرام. اليوم هو اليوم الثالث وهو اليوم الأخير، والساعة الآن 6:30 صباحا. سنذهب إلى قبيلة الماساي ونراهم وهم يشربون الدماء. Let's go. الآن سوف ندخل إلى قبيلة الماساي الحقيقية، وهذا أحد الماساي الذي سيرشدنا بداخل القبيلة لكي نتعرف على طقوسهم وماذا يفعلون وما هي أجواءهم. إذن let's go. Shall we start? Okay. Let's go. That's your village, right? All right. Okay, الآن سندخل الآن إلى القبيلة معهم ونتعرف على ما هو موجود لديهم. So guys, my name is Jonathan. I'm the son of the chief in the village. I'm the one who's going to take you all around. And also in the village we are going to show you like different activities. Like we are going to dance for you guys. And if you want to join us with dance, then no problem.
جلسات التأمل، أخطر جلسات التأمل. أهلا بكم في قبيلة المصاي. You know, my father is the chief of the village. They have got like 7 wives. 7 wives is the maximum number. Yeah, 7 wives is maximum number. We can have more than 1 wife. It depends on the number of cows you have. Cause many cows, many wife. Also children, you can have many as you can. 15 years we have to go to the wilderness. Okay. And then we learn how to kill a lion. So if you want to become a Maasai, you should kill an animal and come with the head of a lion so you can become a Maasai. Yeah, only lions. Only lions. Yeah, Have you ever killed a lion? sure. He's a hero, by the way. How many wives do you have? I don't have wives now. Are you ready to get married? We have more ladies here. But you have to kill the lion also at 15. 15. So you have to learn very quickly. Yeah. So the more you jump high, you pay less dowry for the wife. For us to get a wife, you have to pay like 10 cows. Okay. But if you jump high, you can pay like 5 cows, 4 cows. Okay, let's go to the village and see. All right. الآن يا شباب سندخل إلى قبيلة الماساي الحقيقيين. هذا طبعا شكل القبيلة الخاصة بهم. سندخل الآن إلى الداخل ونرى. أوكي. تحاول أن تحلب الأبقار هناك مع 6:30 صباحا في قبيلة الماساي. حياة سمبل للغاية وطبيعية جدا. من الصعب أن ترى هذا الشيء في القرن 21. أهلا بكم في ماساي مارا. سنذهب الآن لرؤية منازلهم. سيرافقني هذا الشخص لرؤية منزل الماساي الحقيقيين. هذه أشكال منازلهم من الداخل. سندخل إليهم. Welcome. Thank you. Oh, there is a smell of something, huh? الدخان شديد جدا هنا لديهم. You can have a seat. Okay. I sit here, right? Yeah. All right. So, That's the house of Masai. just this is my own house. This is the kitchen. This is the kitchen. Yeah, this is the children. Okay. And this is the guest room. My father 6 wives. So if you have 6 wives, 6 house. 2 wives, 2 house. If you want to have a night in the Maasai village, I will give you accommodation. Oh, sure. Yeah. Sure. So maybe Sure. if you come with your family, or maybe with your brothers, sisters, I will give you accommodation. اوكي سنخرج الآن من المنزل أعزائي. رائحة كانت الدخان قوية بعض الشيء. أذن مقطوعة من هنا من الجهة الأخرى بينما الأذن الأخرى طويلة. الليون. اليون. Yeah. It's because of lion. Yeah, الليون. Okay. Yeah. The lion cut your cut. Yes, الليون. Yeah. Got. Okay. Yeah. اوكي الان سيضربون البقرة وسوف يشربون من دمائها. قالوا انها غير مؤذية بالنسبة للبقرة. اوه واو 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 واو. يا شباب الان ضربوا البقرة ويملئون دماءها لكي يشربون هذه الدماء. اوكي. You wanna test the blood? Sorry. You wanna test the blood? No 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 I'm good. I'm good. الان هذا ممتلئ يا شباب. الان هذا دماء البقرة التي ترونه سيشربه الان. Are you gonna drink it? Yeah. اوكي. Breakfast. بريكفاست. هذا الافطار قال لكم بالنسبة له. How it tastes like? Sweet. Sweet. Yeah. اوكي. دماء البقر يا جماعة. دماء البقر.
دماء البقر يا جماعة، يشرب في دماء البقر. هل يمكنكم أن تتصوروا مع 6:30 صباحا أو 7 صباحا الآن، قال لي هذا إفطارهم. Okay. Would like to say something? This is how we get blood. For us, we don't kill cow, we just tide it, and then when we get a main vein, the cow still survive. Yeah, we don't kill for blood. Yeah. Does a cow very holy for you? Does cow sacred for you? Yeah, sacred for us. Okay. Okay. You know, in meditation, when you sit and do meditation, you calm your mind first, and then you observe your thoughts, and after that you keep breathing, inhale and exhale. It calms the mind and it makes a person go to mystical dimensions where you can go beyond the mind and the body. And you as a Maasai are very ready for these kind of practices, and I will share the technique with you. You know, like when you sit and meditate and close your eyes, okay, the first thing you say is a mantra. Mantra means repetition. You say and say like, Om. You feel vibration in the body, and it will take a person intelligence to a higher level. You know that, right? You know what's Om? Om is the sound of the universe. Feel something. It's just like vibration in the body, right? Okay? Thank you so much, Maasai. Thank you. Thank you. Thank you.